بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المتعلمين، عزيزاتي المتعلمات، مرحبا بكم في درس جديد، ويتعلق الأمر بالدرس الثاني في مكون الجغرافيا. اشتغلنا في الحصة الماضية في هذا المكون على درس سكان المغرب دراسة ديموغرافية، الذي أشرنا فيه إلى مجموعة من المحاور، من بينها خصائص الدينامية السكانية للمغرب، ثم أيضا التوزيع المجالي، البنية العمرية، ثم البنية المهنية. رأينا في البنية المهنية القطاعات الأكثر تشغيلا للسكان بالمغرب، من بينها القطاع الأول الفلاحة والصيد البحري. وبدءا من هذه الحصة سنشتغل على هذه القطاعات: القطاع الأول والقطاع الثاني والقطاع الثالث. إذن سنبدأ بالقطاع الأول، الفلاحة والصيد البحري، وعنوان الدرس هو تنظيم المجال الفلاحي والصيد البحري بالمغرب، إرغامات الطبيعة ومشاكل التنظيم والتسويق. من المفيد في البداية أن نشرح العنوان. تنظيم يعني إعداد أو تهيئة. المجال الفلاحي مجموع الأراضي التي يستغلها الإنسان عن طريق الزراعة وتربية الماشية بمختلف أنواعها بطرق تقليدية أو عصرية من أجل الإنتاج الفلاحي قصد تلبية حاجياته المتعددة. أما الفلاحة فكما درستم في السنة الأولى، فهي نشاط اقتصادي يقوم على الزراعة وتربية الماشية والدواجن، وتدخل ضمن القطاع الأول. أما الصيد البحري فيقصد به عملية اصطياد الأسماك واستخراجها من البحر لأغراض التغذية والصناعة، ويشكل جزءا من القطاع الأول. إرغامات الطبيعة. الإرغامات الطبيعية هي مجموعة من القيود التي تؤثر سلبا على الإنتاج. يمكن أن نقول أنها تحديات، مشاكل، معيقات إلى غير ذلك، ومشاكل تنظيم والتسويق. وسنحاول في هذا الدرس تحقيق أهداف التعلم التالية: أولا، تحديد بعض الإرغامات الطبيعية والتنظيمية واستخلاص أثرها على المجال الفلاحي بالمغرب. الهدف الثاني، وصف تجهيزات الهيدروفلاحية الكبرى بالمغرب وتفسير تباين توزيعها المجالي. الهدف الثالث، تعرف أنواع المنتوجات الفلاحية بالمغرب وجرد بعض مشاكلها. الهدف الرابع والأخير، وصف وتفسير قطاع الصيد البحري بالمغرب وإبراز أهميته في تحقيق التنمية الاقتصادية والاجتماعية. أهميته في تحقيق التنمية الاقتصادية والاجتماعية. بداية أعزائي المتعلمين، أحيلكم على الشريط التالي. الفلاحية الجديدة والجيل الأخضر 2020-2030 ستعمل على تعزيز السلاسل الفلاحية بهدف مضاعفة الصادرات والناتج الخام الفلاحي ليبلغ 200 إلى 250 مليار درهم بحلول العام 2030. وبغية ضمان تنفيذ هذه الاستراتيجية سيتطلب الأمر نموا لميزانية القطاع في حدود 2.5% سنويا بداية من العام 2020. الاستراتيجية الفلاحية الجديدة الجيل الأخضر تأتي إذا لتنضاف إلى المنجزات المحققة في إطار مخطط المغرب الأخضر، مخطط مكن من مضاعفة الناتج الخام الفلاحي والصادرات الفلاحية والرفع من حجم الاستثمارات على المستوى الماكرو اقتصادي. كما مكن المخطط الاستراتيجي الهام من خلق فرص الشغل والرفع من معدلات تغطية الحاجية الغذائية. إذن كما هو وارد في الشريط، فالمغرب فتح مجموعة من الأوراج ونهج مجموعة من المخططات من أجل النهوض بالقطاع الفلاحي لتحقيق الأمن الغذائي وخلق فرص التشغيل لساكنة يرتفع عددها سنة بعد أخرى. لكن رغم المجهودات المبذولة، ما زال هذان القطاعان، الفلاحة والصيد البحري، يعيشان إكراهات يرتبط بعضها بخصوصيات الوسط الطبيعي
ويكتسي بعضها طابعا تنظيميا إلى جانب مشاكل التسويق، الشيء الذي جعلنا نتساءل: أين تتجلى هذه المشاكل أو الإرغامات؟ ما أنواع المنتوجات الفلاحية بالمغرب؟ وكيف يساهم الصيد البحري في تحقيق التنمية؟ هذه الأسئلة أو هذه الإشكالية سنجيب عنها وفق المحاور التالية. المحور الأول سنخصصه للعوائق الطبيعية والإرغامات التنظيمية التي تحد من نمو الفلاحة بالمغرب. المحور الثاني سنتطرق فيه إلى وصف التجهيزات الهيدروفلاحية الكبرى بالمغرب وتفسير توزيعها المجالي. النشاط الثالث سنخصصه لأنواع المنتوجات الفلاحية بالمغرب وبعض مشاكلها. أما النشاط الأخير الرابع سنصف فيه الصيد البحري بالمغرب وإبراز أهميته في التنمية. النشاط الأول: العوائق الطبيعية والإرغامات التنظيمية التي تحد من نمو الفلاحة بالمغرب. أولا، الإرغامات الطبيعية. لاحظوا معي الوثيقة: مبيان للتساقطات السنوية بالمغرب ما بين 1960 و 2010. لاحظوا معي أعزائي التلاميذ المبيان جيدا. إذن هناك سنوات تزيد فيها كمية التساقطات عن 700 ملم مثلا 1965، وهناك سنوات تقل فيها هذه الكمية عن 400 ملم مثلا 1995 ثم 2005. إذن كما تلاحظون هناك تفاوت في مقادير التساقطات، في كميات التساقطات، إذن عدم انتظام التساقطات. كما أن وتيرة أو اتجاه العام للتساقطات هناك ضعف في السنوات الأخيرة. إذن ضعف التساقطات وعدم انتظامها ينجم عنه تذبذب في الإنتاج. وبالإضافة لعدم انتظام التساقطات يعاني المجال الفلاحي في المغرب أيضا من زحف التصحر واتساع المجال الجبلي، ما جعل الأراضي الصالحة للزراعة في المغرب تنحصر في 13% من المساحة الإجمالية للبلاد. لاحظوا معي الوثيقة 1: نصيب الأراضي الصالحة للزراعة من المساحة العامة للمغرب. إذن باللون البرتقالي هناك أراضي صالحة للزراعة، باللون الأزرق أراضي غير صالحة للزراعة. إذن كما تلاحظون فالأراضي الصالحة للزراعة لا تتجاوز 13%. كخلاصة إذن يعاني المجال الفلاحي من إرغامات طبيعية تتجلى في ضعف التساقطات المطرية وتفاوت مقاديرها من سنة لأخرى، مما يؤدي إلى تذبذب الإنتاج والتأثير على الغطاء النباتي والجريان المائي. ثم ضيق المساحة الصالحة للزراعة إذ لا تتجاوز 13% من المساحة الإجمالية للبلاد، وذلك بسبب اتساع المجال الجبلي وانتشار الجفاف وزحف التصحر. إذن بالإضافة إلى الإرغامات الطبيعية تواجه الفلاحة المغربية أيضا إرغامات تنظيمية. كما تلاحظون في الوثيقة مبيان للوضع العقاري للأراضي الفلاحية بالمغرب، يعني هناك اختلاف وتنوع للأنظمة العقارية بالمغرب. هناك أراضي الملك الخاص تمثل 75% من المساحة الإجمالية للبلاد، ويقصد بالملك الخاص أو أراضي الملك الخاص الأراضي التي توجد في ملكية خاصة يتملكها أصحابها من خلال الإرث أو الشراء، ويتصرف فيها ملاكيها بكل حرية. ثم هناك أراضي الدولة وتسمى أيضا بأراضي المخزن، وهي أراضي الملك العمومي التابعة للدولة تمثل 3%. أيضا هناك أراضي الجيش تمثل 3%، يقصد بها أراضي كاد المخزن يمنحها لبعض القبائل للانتفاع، وكانت توزع على الذكور القادرين على حمل السلاح مقابل الخدمة العسكرية. إذن تعطى مقابل الخدمة العسكرية. بالإضافة إلى هذه الأراضي هناك أراضي الأحباس وتسمى أيضا بأراضي الأوقاف، تمثل 1%
في 100، وهي عبارة عن أراضٍ وممتلكات تخلى عنها أصحابها للغير أفرادا أو جماعات، وهي غير قابلة للتفويت. ثم هناك أراضي الجموع، وتسمى أيضا بأراضي الجماعة أو الأراضي السلالية، وهي أراضي القبائل يملك فيها الأفراد حق الانتفاع فقط. إذن يمكن أن نعتبر هذا التنوع في الوضع العقاري للمغرب من بين التحديات التي تواجه الفلاحة المغربية، خاصة فيما يتعلق بالاستثمار. هناك أراضي فيها مشاكل لم تستغل بعد. كخلاصة إذن، اختلاف البنية العقارية من الإرغامات التي تحد من تطور الفلاحة المغربية، خاصة ما يتعلق بالاستثمار، إذ تغلب أراضي الملك الخاص على هذه الأراضي ب 75%، تليها أراضي الجموع، ثم أراضي الدولة، أراضي الجيش، وأخيرا أراضي الأحباس. من الإرغامات التنظيمية أيضا بنية الاستغلاليات الفلاحية أو الحيازات أو الملكيات الفلاحية. لاحظوا معي في المبيان. إذن هناك استغلاليات تفوق مساحتها 50 هكتار، هناك استغلاليات فلاحية أو حيازات تتراوح مساحتها بين 20 و 50، وهناك حيازات تقل مساحتها عن 5 هكتار. هذا النوع من الاستغلاليات ذات المساحة الصغيرة لا تسمح باستعمال المكننة وبالرفع من الإنتاج، ويقتصر فيها الفلاح على المنتوجات المعيشية فقط. بينما الملكيات والحيازات الكبيرة التي تسمح باستعمال المكننة والتي يوجه إنتاجها نحو التسويق الخارجي كما تلاحظون في المبيان لا تمثل سوى 14 أو 15% من الأراضي الزراعية. لهذا يمكن أن نعتبر أن قلة الاستغلاليات أو الحيازات الكبيرة التي تسمح باستغلال الأساليب والتقنيات الحديثة من بين الإرغامات التنظيمية التي تواجه الفلاحة المغربية. وللتخفيف من قساوة المناخ ومشكل عدم انتظام التساقطات، وأيضا لتوفير مياه السقي للأراضي الفلاحية، أقامت الدولة المغربية مجموعة من التجهيزات الهيدروفلاحية، وهو موضوع النشاط الثاني. إذن النشاط الثاني وصف التجهيزات الهيدروفلاحية الكبرى بالمغرب وتفسير توزيعها المجالي. لاحظوا معي الوثيقة: خريطة للتجهيزات الهيدروفلاحية الكبرى بالمغرب. إذن يقصد بالتجهيزات الهيدروفلاحية مختلف التجهيزات المائية التي أقامتها الدولة في الدوائر السقوية بهدف ري الأراضي الزراعية أساسا، كالسدود وقنوات الري والصرف. وستجدون هذا المصطلح في فقرة مفاهيم ومصطلحات صفحة 115. ومن بين هذه لنقرأ إذن مفتاح الخريطة: بالخط الأزرق سدود كبرى، بالأخضر الغامق دوائر سقوية، بالأخضر الفاتح تركز كبير للتجهيزات. أما الأرقام فتعبر عن أسماء السدود الكبرى الموطنة على الخريطة: 1 وادي المخازين، 2 القنصرة، إلى غير ذلك. لاحظوا معي جيدا الخريطة، فهذه التجهيزات السدود وقنوات الري إلى غير ذلك أقيمت أو تركز بشكل كبير في الجهة الشمالية الغربية. ومن خلال مكتسباتكم خاصة في درس المغرب تضاريس وموارد سطحية متنوعة يمكن أن نفسر أسباب هذا التركز، حيث أن هذه التجهيزات الهيدروفلاحية موجودة في المناطق التي تتوفر على تربة خصبة وموارد مائية، خصوصا المناطق التي تتخللها معظم الأنهار دائمة الجريان. كخلاصة إذن يقصد بالتجهيزات الهيدروفلاحية مختلف التجهيزات المائية التي أقامتها الدولة في الدوائر السقوية بهدف ري الأراضي الزراعية أساسا، كالسدود وقنوات الري والصرف. وقد أنشأها المغرب للتخفيف من مشكل عدم انتظام التساقطات وقساوة المناخ، ولتوفير مياه السقي للأراضي الفلاحية،
حيث شيد مجموعة من السدود أهمها سد وادي المخازين على نهر لوكوس، وسد الوحدة على نهر سابو، وسد المسيرة على نهر أم ربيع، مما وفر مجموعة من الدوائر السقوية كدكوالة، لوكوس، الغرب والحوز. لكن هذه التجهيزات الهيدروزراعية غير كافية، كما أنها تتركز بشكل كبير في جهة الشمال الغربية. إذن وترجع أسباب هذا التركز إلى خصوبة التربة ووفرة الموارد المائية السطحية والجوفية. أما النشاط الثالث فسنتطرق فيه إلى أنواع المنتوجات الفلاحية بالمغرب وبعض مشاكلها. لنبدأ بأنواع المنتوجات الفلاحية. إذن كما تلاحظون في الصور، يتوفر المغرب على منتوجات فلاحية متنوعة. هناك منتوجات نباتية كالحبوب والخضار والفواكه، ثم منتوجات حيوانية كاللحوم والألبان. لكن هذه المنتوجات تعاني من مجموعة من المشاكل. سنأخذ على سبيل المثال مشكل الحوامض. لنقرأ الوثيقة 2. يشغل قطاع الحوامض مكانة مهمة في فلاحة واقتصاد المغرب، وتتركز ضيعاته أساسا في مناطق السوس وبني ملال والغرب واللوكوس. يحتل المرتبة الأولى في صادرات المواد الفلاحية، لكن هذا القطاع أصبح يتراجع لأسباب عديدة، أهمها شيخوخة المغارس وإنتاجها لأنواع من الحوامض غير المطلوبة في السوق، وكذا تدابير الحماية التي اتخذها الاتحاد الأوروبي. ولتغيير هذا التوجه ينبغي غرس 10,000 هكتار من نوع الكليمونتين في منطقة بركان. يقصد بتدابير الحمائية مجموعة من التدابير التي لجأت إليها الدول لحماية منتوجاتها من المنافسة الخارجية. تطبق هذه التدابير عن طريق الرفع من قيمة الرسوم الجمركية. أما الكليمونتين فهو نوع من المندرين خال من النوى. إذا نستخلص من خلال النص بأن بعض المنتوجات الفلاحية في المغرب تعاني من عدة مشاكل، من بينها شيخوخة المغارس، إنتاج منتوجات غير مطلوبة في السوق، بالإضافة إلى منافسة المنتوجات الدولية ومشاكل أخرى تتعلق بطغيان التسويق التقليدي واستعمال وسائل تقليدية. ولتجاوز هذه المشاكل التي تعاني منها المنتوجات الفلاحية بالمغرب، أطلقت الدولة المغربية مجموعة من المخططات، مثل مخطط المغرب الأخضر الذي جاءت بعده الاستراتيجية الفلاحية الجديدة أو ما يسمى بالجيل الأخضر، وهي عبارة عن برامج أو استراتيجيات اقتصادية واجتماعية تنفذ في فترة زمنية معينة لتحقيق مجموعة من الأهداف. أما النشاط الرابع فقد خصصناه لوصف وتفسير قطاع الصيد البحري بالمغرب وإبراز أهميته في التنمية. لاحظوا معي الوثيقة 1: الصيد البحري بالمغرب لسنة 2011. إذن لنقرأ المفتاح. هناك صيد ساحلي وصيد في أعالي البحار. يقصد بالصيد الساحلي هو الصيد الذي يقتصر نشاطه على الصيد في المياه الإقليمية، ويتكون أسطوله غالبا من عدد من المراكب الصغيرة. أما الصيد في أعالي البحار فهو عكس الصيد الساحلي، يتكون أسطوله من سفن كبيرة مجهزة بمعدات متطورة تمكنه من التوغل لمسافات طويلة في أعالي البحار. يمكن أن تستعينوا بفقرة مصطلحات ومفاهيم الواردة في صفحة 117. فكما تلاحظون في الوثيقة 1، ينقسم أسطول الصيد البحري بالمغرب إلى أسطول للصيد الساحلي يمثل 14.9%، وأسطول للصيد بأعالي البحار يمثل 85.1%. وبحكم اتساع مجاله البحري يتوفر المغرب على احتياطات سمكية كبيرة ومتنوعة، مما يؤدي إلى تصدير الأسماك إلى الخارج، وبالتالي حصول خزينة البلاد على مداخيل من العملة الصعبة.
فكما تلاحظون في الوثيقة 2 جدول لتطور صادرات الصيد البحري المغربي بين سنتي 1996 و 2011، يعني من حيث القيمة والكمية. مثلا من حيث القيمة، يعني هنا بالجدول بال1000 درهم، انتقلت من 6 ملايين سنة 1996 إلى أكثر من 11 مليون سنة 2011. بالإضافة إلى التصدير، فإن قطاع الصيد البحري يساهم يعني في توفير فرص الشغل وفي تنشيط بعض يعني الصناعات البحرية الأخرى يعني التجميد و يعني معالجة الطحالب وصناعة الدقيق وزيوت السمك إلى غير ذلك. ورغم كل هذا، فقطاع الصيد البحري بالمغرب يعاني من مجموعة من المشاكل، منها ما يتعلق بضعف البنية التحتية، ضعف التأطير أو غياب التأطير والتنظيم على مستوى الإنتاج والتسويق. كل هذا دفع الدولة إلى نهج مخطط يسمى بمخطط اليوتيس. وكخلاصة للنشاط الرابع، ينقسم أسطول الصيد البحري بالمغرب إلى أسطول للصيد الساحلي وأسطول للصيد بأعالي البحار، كما يؤدي تصدير الأسماك إلى حصول خزينة البلاد على مداخيل بالعملة الصعبة، كما أنه ينشط الصناعة البحرية ويخلق فرصا للشغل. لكن رغم ذلك، فقطاع الصيد البحري بالمغرب يعاني من مجموعة من المشاكل، منها ضعف البنية التحتية وضعف التأطير والتنظيم على مستوى الإنتاج والتسويق. كخلاصة إذن، يعاني قطاع الفلاحة والصيد البحري من مشاكل طبيعية وتنظيمية وتسويقية دفعت الدولة إلى اعتماد مخططات لمواجهة هذه المشاكل، وعلى رأسها مخطط اليوتيس والاستراتيجية الفلاحية الجديدة أو ما يسمى بالجيل الأخضر.